عنك انت يا طنط، عنك. ممكن ما تشيليش اي حاجه وتقعدي انت مرتاحه؟ حامد يا حبيبي، السجن خلاك احسن ولا انا اللي بيتهيألي؟ ولا خلاني احسن ولا حاجه، بس هو خلاني اعمل حاجه احسن. خلاني افكر انا عايز اعمل ايه بالظبط في حياتي. وصلت لايه يا ابني؟ ما وصلتش لحاجه طبعا. ان شاء الله هتوصل بكره. تعالى بقى انا عايزك. بعد اذنك يا طنط. هبله، عايزاني اخش معاكي اوضه النوم؟ امك قاعده. هوريك حاجه. يا نهارك اسود، وكمان هتوريني حاجه؟ يا مريض، يعني كلمه هوريك حاجه ما جابتش في دماغك غير الافكار المريضه؟ اه طبعا. طب تعالى. لا ادخل. طب ما تقفليش الباب، طيب ما تقفليش الباب. يا عم اسكت بقى. عايزه ايه؟ تعالى بس. الله يرحمك يا عبد الله. الله يرحمه. ده الجواب اللي فيه اجابه السؤال، الجواب اللي مفيش بعده جوابات. عبد الله قال لي كده قبل ما يموت. مش بس الجواب اللي فيه حل اللغز، بص كده تحت هتلاقي نص الاجابه. عارفه صوره الكلب اللي مطبوعه على حته جلد من ايام الحمله الفرنسيه دي معناها ايه؟ عارفه وخفت. كده الكلب اللي عند المقام عمره اكتر من 200 سنه. طب وعبد الله بجد هو كمان ولا زيه؟ ولو هو زيه مات ازاي؟ انا التفسير الوحيد اللي عقلي ممكن يقتنع بيه ان احفاد السلطان يكونوا بيميلوا بشكل وراثي للكلاب لوفائهم، اصل اي تفسير تاني هيبقى بيدخلنا في الايمان بخرافات.